هذه اللي ادوره من زمان، ادور مطعم يسوي بوريتو هالكبر. شيك على البوريتو وش كبره، اكبر بوريتو تشوفه. اخيرا مطعم يقدم بوريتو مثل هذه بالرياض. تكادوا بيوزعون 1000 بوريتو مكسيكي، 1000 بوريتو، واحد من ألذ المطاعم المكسيكية السريعة بالرياض. ديكور مكسيكي وشغل مرتب، له فروع كثير بدبي، وعندهم واحدة من ألذ البوريتو اللي بتذوقهن، ويسوون البوريتو على طلب، تحشى باللي تبي. ناتشوز، نبي بوريتو. شيك، شوف الحجم، شيك الحجم. حطيت بصوت spicy وجبنة ورز وهلابينو وكل الأشياء اللي أحبها. وتخيلوا وزعوا 1000 بوريتو امس الاربعاء بفرع حطين، وبيوزعون 1000 بوريتو بفرع اليرموك الاربعاء الجاي، يعني اي واحد بيروح هناك بياخذ.